هاي j'espère راكم ملاح راكم قوصتو سورتو ما عرفتش حيصرا هاد الايامات سوي كوراجو. السجاعة كما يقول السجاعة ماشي ساهل. المهم سا نوتخ ديبا كاع حتى نحطو دو كوتي. اليوم جيتكم بور ان سوجي لي فريمون قلقني بالنسبة ليا انا صح. حاجة لي ديروجين بزاف في البوبل تاعنا دوك ما باليش ولا الاخرين كيف فاش الشعوب الاخرين. مي بصح حنا كاين واحد حاجة ملي عندي فيسبوك زعما نقولو صبت ايفينمون اللي يهضر على كاش سوجي نقولو مباليش انا يهضر على واش جا نقولو بلي كاين تاع الماكله مثلا الماكله. هاد ليفينمون واش يهضر يقولك زعما راه نهضروا على الماكله ولا دونك ارواحو وزالي ديكوفريغ كيما يقولوا انتربريز ولا دي غوش دود اكسيتيرا اكسيتيرا. زعما انت تبعت لي جون اللي على بالك بلي ميتين على الماكله مثلا و تبعت لهم يسقسيك. ماكش دوك نتا هكا جو بيناتنا على بالكش يسقسيك انت شفت ليفينمون قبضتو هكا درت سوا كوبييت لو ليون سوا درت بارطاجي اونفويي ان امي شو تبعتها في ميسنجر. عندك عباد فوالا عباد اللي يقول لك وشنو هذا والله تقدر تعبز هاك تك تدخل دير واسمو ديسكريبسيون هذيك واسمها تكتب هكذايا ديتاي ابروبو ولا مشغل تقرا كاع واش مكتوب تقرا كاع واش مكتوب واش فيه ليفينمون واش حيطراو كاع وين جا وكاع اوكي. سما وعلاش تسقسيني انا ماشي انا درت ليفينمون انا شفت ايفينمون يقدر ينتريسيك بعثهولك سما تهرد من بعد ولا حبيش تشوفو باسكو في عباد يقولك بلي طاح في عباد يقولك مي بصح ما تبعتليش وخلاص ولا يقولك بلي انت بعت لي ليفينمون. انا قلت لي انتريسيك هذا ما كان المره الجايه ما نبعث لك والو يا سيدي. سي صا ان فيت كاين عباد يحبوا الساهل ماشي يحبوا الساهل تاع ساهل تاع هنا وهنا وسا بون جاك شغل تعاون فهمني هادي عوري لي هادي اسكو عندك شي حاجه قد باش تعاوني لا يسحق تمدلو كلش قريب تدخلو في راسو تقولو هاك سا بون نحلو راسو و you put in the side and in the box بلوتو وتغلقها وسا بون خو راك هاك 200 مليون راح اطلع. سي كو مقبل بيبلييت واحد العفسه تاع الريكروتمون والناس كاع تسقسيك سي او بعث لي ميل باسكو تاع الريكروتمون هذا ليفينمون تاع الريكروتمون يدير واقع لو 6 مارس. بغاف ماش نديرو بوبليسيتي ولا سي با بور فار دو بوبليسيتي سي باش نفهمكم بلي سي الريكروتمون سما دوك الناس تسحق تخدم. انت جبت لهم لوبورتونيتي جبت لهم اون بانك هاديه اللي راهي تحوس بلوزيور بروفيل تحوس بزاف دي بروفيل ناس فلا تحوس تفهم منين جبت الاصل ومن لا سورس وعلاش تبوبليي فيها فهمني منين جبتها. لا يبريفير يبعث نمد لهم الميل يبريفير نفهمهم وين جاي نوري لهم ميم لو بوين دو ريبير اي تو الوغ كو انا راني جوست ان باسور هذا ما كان راني نجيب حاجه ونمدها لكم ما رانيش نتعلم ماشي ندير لكم انا علم كبير ولا نو جابري دي شوز تتعلم عفايس je vais juste les apprendre واش ندير comme j'aime bien partager c'est pour ça لي هاد لاشين سي كو نفدها من نحطها لهنايا تهرد دير واش تحب لانفورماسيون. لا فيديو فيها 10 مينوت حبيت تشوف فيديو 10 مينوت تشوف ما حبيتش تشوفهم خطي راسي وروح ما كان يجي يقول لي بزاف طويله وكامل الوغ كون ندير لكم تايم كود جو في سي نولي ندير لكم لي تايم كود في لا بار ديسكريبسيون شاكا ديسكريبسيون باش ما باسكو ساعات سورتو كون مازال ما عنديش المونتاج بون بغاف سا سي بروبليم تاعي. بغاف نسيي نسهلكم الماكسيموم بارابور لي فيديو ديالي مي بصح باش نجي نقول لك وشنو هو ليفينمون وين وشكون الاورغانيزاتور وبابات الاورغانيزاتور وجد الاورغانيزاتور هذاك ما تكلش عليا. روح ليفينمون وسقسي ديبلاسيو خاطر سمعت واحد واش قال لهم باللي في ميسنجر يبعث لونتربريز هذيك بعث لها في ميسنجر يقول لهم باللي لومبوا تاعكم شو انتريسي قالوا فوالا دونك فوني قالوا تاع الصالير قالوا venez déplacez-vous le siège on va parler de ça. قالوا خلاص ما لا جوك شغل وبعدين راح يدير سكرين دو سا ويحط بور كريتيكي يقول لهم شوفوا هاد الناس راهم يشقونا حتى هذيك بوغ ان سالير دو 15000 دينار ولا روح شقه جو تحبوا الساهل ما تحبش الساهل في هاد الدنيا سي تو فو
ساهل ما دير والو، سي تسحق الساهل ما دير والو. انا دوكا راني حاب ساهل معناتها ما نديرش مونتاج، ندير فيديو فيها 4 ساعات، اللي يحب يشوف يشوف، جو فو. ما نحاولش نبروغريسي، سيتادير دوك نقبضها نروح نحط لا فيديو يبروغديها سي بون، اللي شاف اللي ما شافش ما شافش. نو دوك انا البيت تاعي سي بيان كو جو بروغريس في الاخر، نبدا بلي فيديو باش ما باش يقول لك باللي مادام عندك اوبجيكتيف اللي هو حاب دير دي فيديو، احكم في التليفون دير فيديو حطها، ما تكسرش راسك باسكو صا ما تبقاش تخمم بزاف وكامل. انت عندك بروجي، ابدا البروجي، لي بروبليم يجوا من بعد، باسكو لازم لك ان بو ديكسبيريونس تتعلم فيها فايس باش كي تشوفها تاميليوري ما تطيحش في دوك لي بروبليم اللي كانوا في الديبي. بازون كيما عندي بروبليم تاع باش نفيكسي لو تروك بون، فهمتوني سكيفي دوك باش نفيكسيها اليوم. جيسيد بزاف فيها اتونسيون، داير نحط كا اسمها مرايه مورايا باش نشوف الاخر باش ما تجينيش ديفيسيل باش نكسبليكي. بريف دونك جيساي دو فير دي ايفور. دوك انا بون المشكل تاع المونتاج باش نتفاهمو سي كيسيون تاع دراهم، داكور من الاخر. المهم ميزا بار سا سي كو في هاد الدنيا سي فو فولي ابروندر عفايس، حابين نديرو عفايس، بوجي tu bouges ton cul كيما يقولوا، رفد روحك وخرج. ما تقعديش انا في الدار تستنى. بون دوكا صافا تقدر تقعد في الدار ولو كان تعرف شويه انفورماتيك وكامل ولي ريزو سوسيو كامل، تقدر تطلع بيزنس وتخدم وترونكيل نورمال ياك. ماشي ساهل ليسونسيال سي ديماري وتعرف فاش ديماري ان تي بو، ميم لو كان تحصل سي با غاف. ليسونسيال والميساج تاعي سي بيان كو ازدمو، ما تسناش كي واحد يفهمك، ما تسناش كي واحد يوريلك بالباء والتاء، لا روح دوكيمونطوا، روح حوس كي ما تصيبش تقول بلي فوالا، قول اخو فوالا صبت من تعاوني ما فهمتش هذه، اسكو تو بو ميدي تقدر هذه. ما تسناش ديك لا بيرسون تجيب لك من ا زاد. صح نعاونوكم اوني لا جو شغل كاع يتك لي بروف تاعكم سون لا، كاع سون لا باش يعاونوكم لي جون. مادام دوموندي انسان قليل اللي راح يقول لك ما نمدلكش، ابا هذاك ما يصلحش، هذاك انسان تقبضو هاك ما تسخكش، ما نساش في حياتي نتاعو. عباد اللي ما يعاونكش باش ديفلوبي روحك سي با دي زامي من الاخر. لوبجيكتيف سي ديفلوبي، سوف كو حنايا كاين بزاف دي جون عندهم دي كومبيتونس مي ما يعرفوش كيفاش يمد لك لا كومبيتونس تاعو. سما دوك انت لازم تجيب له دي كيسيون، لازم بريسيزي له. دوك انا نجي تقول لي باغ كيما انا كنت في بون في حياتي في لاسوسياتيف، تجي واحد يقول لي وي بصح واش ندير في لاسوسياتيف، راك حاب نضرب سمعنا ولا نهضر ما تقدرش. كاين عفايس في هادو ما لازم نتحوسوا فهموا مليح وشنو هي زعما باغ لاسوسياتيف ولا هذاك ليفينمون اللي قلت لكم عليه تاع الماكله واش كاين كوم ديتاي. كيما تعرفش عفايس روح سقسي هذاك اللي بعثه لك، اخو ما فهمتش هذه كيفاش، اسكو تو دي انفورماسيون، اسكو عندك هذه كيفاش هذه، ماشي تجي تضربوا ديريكتومون تاع سي كوا. ولا هذوك اللي يجي يكون ياجوتيك اليوم يقول لك تيكي، انت اللي بعث لي انفيتاسيون دو ان سما تقول لي تيكي، سماك شغل مع. المهم tout ça pour dire بلي chercher à comprendre، ماشي لازم تجي الظاهره تجي هكذاك اصدم وراح. نو الدنيا ماشي سهله هكذاك، حوس تفهم دوكيمونطوا ابخي ساهل. جو بونس درت بزاف، شحال فيها لا فيديو وي مين صافا وي مينيت هذا ملاح. المهم ترى بعدكم جوست ان بتي ميساج بارابور الغدوه، فات اتونسيون بزاف، ايفيتيو لا بوليس تضربوا معاهم، تكروشيو معاهم، ما تروحوش فيغ ليهم، هما يسون جوست لا باش ينكادريو لا مانيفيستاسيون. ما تحوسوش تزدموا عليهم، تحوسوش تهاوشوهم ولا نو، باسكو ديجا قالك بلي سي بروفي سيانتيفيكمون بلي اون فول لا بوليس لازم لا ديسبيرس ان تي بو لا فول. وعلاش؟ باسكو لا فول كيبداو يعيطوا هكذاك سافا كري واحد لومبيونس في راسك، في السبكونسيون تاعك سافا با سبكونسيون مي في راسك تو فا رياجير دو فاسون تو فا شغل تولي في اون كيفاش نقولوا ايفوري جو با كوا. المهم شغل تزيد عليها، فوالا سي كو تزيدوا عليها. اي سي بور سا لا بوليس اللي عندهم في لي بي اللي موالفين بلي مانيفيستاسيون toujours ils dispersent un peu la foule باش ما ça crée pas هذاك l'effet de groupe، ce qu'on appelle l'effet de groupe اللي هو يخليكم فهمتوني. جامي الاكتينغ لا. المهم بريف احترموا بعضكم، نسيو يوغا ان شاء الله يوغا دي جون اللي يخمموا ويجيبوا لكم شويه ما يحطوا
باسكو شفت لا داني فوا سيتي اون سوبر بون ايدي والناس يجيو يحطوا لكم القرعه ما يحطوا القرعه ما هكذايا جوست باش الناس تشرب ويقدروا يشدوا في الاخر تاعهم. سورتو فات سا باغ كونفيكسيون خاوه، ما ديروهاش باسكو صاحبي قال لي الو وي نتلاقاو غدوه ولا راه ما حبوا يمشوا نتلاقاو فوالا خلاص نخرجوا. نو ديروها بكونفيكسيون، ماشي تخرج باش تخرج. راه كاين بروبليم كبير اللي هو لحقنا وين ف ديجا بدلوا لا كونستيتيوسيون كان دو موندا، صوتاو لي موندا باش يوليو يدير انديتيرميني من لي موندا اي سي بروبليماتيك بارابور لا ديموكراسي. سكون كوني د لا ديموكراسي وكامل ميم سي كاع الناس دوك يجيو يقول لك لا ديموكراسي. المهم السيستم اللي راهو كاين في لا ديموكراسي يمشي كيما راهو يمشي ولازم تسقمو تمشي د لا ميور فاصون بوسيبل. مالوغوزمون ما تبعوش هادية فا سافوار وعلاش et on est là juste pour leur dire nous on a marre de ça et juste on a envie de faire un petit changement. On a besoin de nouvelles têtes, on a besoin de nouveaux gens qui gouvernent, de nouvelles idées. Fatchap كاين je connais beaucoup de gens qui ont beaucoup d'idées et tout donc voilà ما تكسرش بزاف راسكم، ما تكونوش معاهم تاع نتوما ميشون دير ميشون تاعي دير ميشون واش في صا علاش ندير هكا يا ربي سبحان الله. بغاف المهم تو سا بور دير بلي كوراج غومباتاي كما يقولوا لي جابوني و سلام باي باي ذان